والآن الورقة الثانية الإشراف الدولي والرقابة الدولية للأستاذ عبد الله الحليم. اتفضل. مساء واضح ان الجو سخن واحنا داخلين في وقت كان الله في عونكم. كان الله في عونكم قبل ما يكون في عوننا. وفي حقيقة الأمر الأستاذ مجدي ما سابليش حاجة في الإشراف والرقابة، فأنا الظاهر إن أنا هتكلم عن الرقابة المحلية مش هتكلم عن الإشراف الدولي. أنا باختصار شديد جدا التدريب علمني إن أنا أوصل لهدفي في وزارة النشر في عبارات قصيرة. يعني الإشراف الدولي أو معنى كلمة الإشراف، والإشراف بيشمل عدة مراحل. في الإشراف الكامل على الانتخابات، بمعنى أن تتولى شخصيات دولية أو منظمة دولية إدارة الانتخابات، بمعنى أيضا آخر هي تنحية الأجهزة الوطنية عن إدارة العملية الانتخابية من الألف إلى الياء، من أو تو زد اللي هي موجود. ده الإشراف الكامل، وده يمكن تجربة الإشراف الكامل حصلت في عدة دول في الوقت اللي كانت الأمم المتحدة بتقوم بمهام حفظ السلام زي البوسنة والهرسك، أيضا في جنوب أفريقيا في عام 1992 عندما تخلى النظام العنصري عن الحكم وبدأت انتخابات جديدة أشرفت عليها الأمم المتحدة بالكامل بما فيها محاكم الانتخابات اللي هنتكلم عليها سريعا، وأصبحت هذه الانتخابات عن فوز نيلسون مانديلا. في تجارب كثيرة في أمريكا اللاتينية أشرفت عليها أيضا الأمم المتحدة بإدارة الانتخابات، بمعنى أنها كانت تتولى إدارة الانتخابات في مرحلة ما قبل الاقتراع ويوم الانتخاب وما بعد الانتخاب عن طريق الفصل في الطعون. ده الإشراف اللي يقال عنه الإشراف الكامل. في حاجة الإشراف الجزئي، بمعنى أن الشخصيات الدولية أو المنظمات الدولية تتولى إدارة جزء من العملية الانتخابية. فليكن مثلا على سبيل المثال الاقتراع والفرز وإعلان النتائج، ده جزء، ما بنقولش كل، لأن سيصبح القيد في الجداول الانتخابية أو التسجيل في الجداول الانتخابية. في أيضا مرحلة متعلقة بمراحل التسجيل الناخبين والحملات الانتخابية، وده جزء في مرحلة ما قبل الاقتراع. عشان كده احنا بنقول مثلا ان هناك اشراف جزئي للقضاء على الانتخابات، لان القضاء بيشرف على عملية الاقتراع. يوم الاقتراع الفرز بيرصد واعلان النتائج قبل تعديل الدستور في 2007، حيث اصبح القضاء يقتصر دوره على الاشراف الجزئي على عمليات فرز الاصوات. يعني في اللجان العامة ده اصبح النهارده بنقول ان في اشراف جزئي. هو الامر كذلك بالنسبه للاشراف الدولي، بدل ما بنقول ان في اداره انتخابات وطنيه بتدير هي الانتخابات وبتشرف على هذه العمليات، بنقول ان احنا بنستدعي شخصيات دوليه لتقوم بلب او جوهر العمليه الانتخابيه في الدوله المعنيه. الامم المتحده ايضا بتشارك في هذا يعني في مثل هذه الامور، اما بتشارك بواسطه ممثلين ليها او بمساعده منظمات دوليه. يعني ايضا الاتحاد الاوروبي يقدم مساهمات في عمليه الاشراف الدولي، هناك منظمه كارتا وعدد من المنظمات في امريكا اللاتينيه وفي اوروبا بتقوم بدعم عمليه الاشراف او تقديم خدمه الاشراف على اداره الانتخابات. مهم جدا ان احنا نقول ان الامم المتحده ايضا اشرفت على الانتخابات في البحرين سنه 1970 في وقت كانت ايران بتدعي ملكيتها لجزيره البحرين، واسفرت الانتخابات التي اشرفت عليها الامم المتحده 1970 عن استقلال البحرين ومشاركه قضاه دوليين في تشكيل محاكم للانتخابات خصيصا للفصل في الطعون التي تقدم اثناء العمليات الانتخابيه. ويمكن في موزمبيق الامم المتحده قدمت 4 قضاه دوليين من ضمن 5 لاداره المحاكم الانتخابيه. ايه فكره المحاكم الانتخابيه؟ يعني انا كنت بسرعه شديده لان دي تجربه مهمه جدا في امريكا اللاتينيه. انا جبت ورقه الاستاذه نجلاء لكن ماهوش وقت متسع ان احنا نقولها ان في محاكم انتخابات بتشكل خصيصا لاداره العمليه الانتخابيه، يعني من عناصر قضائيه مشتركه. يعني النهارده مجلس الدوله اللي بيتصدى للطعون الانتخابيه، لكن في تشكيل خاص للمحاكم الانتخابيه. المحاكم الانتخابيه دي بتنعقد في اثناء فتره الانتخابات
عشان بعد كده ما يتحكمش ببطلان الانتخابات بعد اعلان النتائج، وايضا بعد حلف اليمين وندخل في دوامه سيد قرار. فتعتبر ان بعد سنتين ثلاثه فصل في احدى الطعون ببطلان الانتخابات او ببطلان اعلان نتيجه الانتخابات، لكن الامر يكون قد استقر. المحاكم الانتخابات دي بتستمر وتفصل بشكل مستقل في كل الطعون حتى اعلان النتائج الخاصه بها، فبالتالي لا تؤدي الى تاخير الفصل في هذه الطعون. في اتحادات موجوده اسمها اتحادات الانتخابات، اتحادات المحاكم الانتخابيه المستقله، وده موجود في امريكا، يعني في امريكا اللاتينيه موجود هذا الاتحاد. ايضا في اتحادات خاصه باجهزه اداره الانتخابات موجوده في وسط وشرق اوروبا بعد عمليه التغيير منذ 1989. في ايضا اتحاد ايضا لاجهزه اداره الانتخابات موجود في افريقيا، بس في 16 دوله من الاتحاد الافريقي، وده له معايير لانضمام اجهزه اداره الانتخابات، هي المعايير الاستقلاليه. يعني عندنا المؤسسات الوطنيه ليها ايضا معايير للانضمام الى الاتحادات الدوليه. اتحادات الانتخابات او اداره الانتخابات زي اللجنه العليا للانتخابات في مصر لابد ان تتوفر فيها معايير محدده حتى تنضم الى الاتحاد الافريقي لاجهزه الانتخابات المستقله. ما علينا، لكن مهم جدا ان احنا نشير الى محاكم الانتخابات الدوليه، وده جزء مهم جدا من عمليه الاشراف. الاشراف القضائي كما وضحنا او الاشراف على الانتخابات هو عمل ايجابي، بمعناها انه تدخل فعلي من المجتمع الدولي في اداره الانتخابات عندما تكون هناك ادعاءات او مزاعم شديده جدا بوجود عمليات تزوير او عدم حيده اداره الانتخابات، بما فيها ايضا الاجهزه القضائيه في داخل دوله ما. يعني تشمل هنا بتتولى ايضا في مراحل المنازعات المسلحه اللي بتكون فيها ان مؤسسات الدوله غير منتظمه، مؤسسات الدوله لا تعمل بشكل جيد، فبتتولى الامم المتحده والمنظمات الدوليه عمليه اداره الانتخابات سواء بشكل كامل او بشكل جزئي او عن طريق الفصل في هذه الطرق. ده على عكس المراقبه. المراقبه يمكن الاستاذ مجدي مش عايز اكرر قال انها عمل يميل الى السلبيه لعدم التدخل. هي عمل يعني يعتمد على الملاحظه، يعني ملاحظه في مرحله زمنيه محدده من مجموعه من الشخصيات سواء كانت محليه او دوليه. ايضا ملاحظه عما اذا كانت سير العمليه الانتخابيه في كل مراحلها تفي بالمعايير الدوليه للانتخابات الحره النزيهه. ولما نيجي هنا نتكلم على الانتخابات ونتكلم عن الحره في مفهوم وتعريف لكلمه الحره، معناها ان يتمتع كافه المواطنين وكافه الناخبين وايضا كافه المرشحين على قدم المساواه بكافه الحقوق، بما فيها حق تكوين الجماعات، حق تكوين الاحزاب السياسيه، حق الوصول الى وسائل الاعلام، حق الامان، الحق في الامان الشخصي، كل حقوق الانسان التي وردت في المعاهدات الدوليه. انا براقب شوف الانتخابات في كل مراحلها دي بتفي بهذه المعايير او لا تفي بهذه المعايير. بطبيعه الحال المراقب الدولي له سلطه اعداد تقارير وابداء ملاحظات سواء كانت دوليا او محليا، ومن هنا وهذا التقرير بيرفع وينشر على الراي العام سواء الراي العام المحلي او الراي العام الدولي دون تدخل. يعني هنا عمليه ايجابيه وهنا عمليه سلبيه. المهم ان احنا نقول الامم المتحده بتشارك في عمليه الانتخابات، لكن في مشاركه برضه مشاركه كامله، وفي ايضا مشاركه عن طريق الشهاده. يعني الامين العام بيبعت ممثل بيقول في ادعاءات بان هناك تزوير محتمل في عمليات الاقتراع او عمليات الفرز او عمليات اعلان النتائج، فببعت ممثل خاص عشان يدلي بشهادته امام الامين العام في لمراقبه الانتخابات في الدوله التي تطلب كما اشار الاستاذ مجدي. لكن هناك ايضا عده معايير لابد من مراعاتها عند طلب مراقبه الامم المتحده. لازم النهارده يكون في وقت كافي، لابد من موافقه الدوله الطرف. يعني الامم المتحده لا تستطيع التدخل بناء على طلب منظمات حقوق الانسان والمجتمع المدني، لابد من موافقه الدوله الطرف على هذه البعثه. الامم المتحده ايضا ترسل بعثه لتقييم الاحتياجات. يعني الامين العام بيرسل بعثه لتقييم الاحتياجات، يشوف
ايه احتياجات عمليات المراقبه اللي كانت موجوده؟ هل الوقت كافي ام غير كافي للقيام او قيام البعثه بمهامها؟ الامم المتحده تقدر في خلال هذه الفتره تقدم التسهيلات او انها تستعين، الامم المتحده تستعين بمنظمات دوليه بحيث انها تدعم عمليه